السلام عليكم اخواني اخواتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. خوتي قبل ما نبدا الفيديو، اللي مازال ما اشتركش في القناة يشترك، واللي مازال ما خبط لنا ال j'aime للفيديو يخبط لنا j'aime، واللي راه يحوس على اي نوع من السيارات يحطها في تعليق، واللي باغي يبيع السيارة تاعو يتواصل معنا وراح نديروها له في الفيديو الجاي. بلا ما نطول عليكم خلونا نبداو. نبداو بيجو 207 année 2011، moteur essence 1.4، 95 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 244 الف، couleur blanche، فيها climatisation à l'argent، alliage feux vitres électriques. مولاها قالك فيها raccord، طال فيها 100 مليون، prix fixe اخر كلمة. السيارة راهي ولاية الجلفة. رقم الهاتف 05 55 26 78 89. نروحو لبيجو 301 année 2014، moteur essence 1.2، 62 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 230 الف، couleur blanche، فيها climatisation، l'ABS، direction assistée، vitres électriques. مولاها طال فيها 84 مليون، prix fixe. السيارة راهي مولاي تيارت. رقم الهاتف 07 99 84 78 88. مازلنا في les affaires خوتي، اللي مازال مشتركش في القناة يشترك، واللي مازال ما خبطنا ال j'aime يخبط لنا j'aime. كما راكم تشوفوا راني جبت لكم داسيا لوغان année 2014، moteur 1.2، 16 valves، la boîte manuelle، ماشية 384 الف، couleur blanche. السيارة فيها الغاز خوتي، فيها ال pare-chocs avant ولا l'avant gauche. سموها 112 مليون. السيارة راهي ولاية أشلف. رقم الهاتف 06 72 73 82 73. نروحو لسيارة الزوالي شيري كيو كيو année 2013، moteur essence 0.8، 38 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 167 الف، couleur blanche، فيها climatisation، عندها صبيغة في l'arrière. طال فيها 52 مليون، prix fixe. السيارة راهي ولاية الجي مرغاية بالضبط. رقم الهاتف 05 40 21 12 07. الناس يسقسوني على شيفرولي افيو، راني جبت لكم حبه شابه بزاف خاوتي. année 2008، moteur essence 1.5، 85 chevaux، la boîte manuelle، ماشيه 252 الف، couleur gris souris. سوموه 87 مليون. السيارة راهي ولاية الجي من البراقي بالضبط. رقم الهاتف 05 40 19 07 63. سوزوكي ماروتي 800 année 2012، moteur essence 0.8، 47 chevaux، la boîte manuelle، couleur bleu nuit. مولاها قالك ساوموني 48 مليون. اللي عجبته يتواصل مع مولاها وي négocier معاه. السيارة راهي ولاية البوليدة. رقم الهاتف 07 77 32 46 47. نروحو لرونو كليو كامبوس année 2012، moteur essence 1.2، 16 valves، 75 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 200 الف، couleur blanche، فيها climatisation، l'ABS، direction assistée، phares antibrouillard، jantes alliage، vitres électriques. مولاها قالك السيارة فيها شوية صبيغة، موتور 10/10، suspension 10/10. طال فيها 105، prix fixe آخر كلمة قالك. السيارة راهي ولاية بومرداس. رقم الهاتف 07 70 17 21 90. عندنا رونو كليو كامبوس واحدة أخرى extrême année 2009، moteur essence 1.2، 16 valves، 75 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 300 ألف، couleur noire. مولاها قالك l'auto ما شاء الله، فيها غير شوية les retouches. طال فيها 85 مليون، négociable. قالكم عيطولي ونساعدكم. السيارة راهي ولاية سيدي بلعباس. رقم الهاتف 06 97 68 92 47. خوتي تفرجوا الفيديو حتى النهاية باش تلقاو السيارات اللي راكم تحوسوا عليهم. مازال كاين بزاف السيارات، واللي مازال ما خبطنا j'aime للفيديو يخبطنا j'aime. كيما راكم تشوفوا راني جبت لكم سيارة الزوالي بيجو 206 année 2006، فيها ال moteur essence 1.4، 75 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 260 الف، couleur blanche، la base clim، فيها masque avant. طال فيها 65 مليون. السيارة راهي ولاية الجي من البراقي بالضبط. رقم الهاتف 05 40 48 33 90. عندنا سوزوكي سويفت année 2014، moteur essence 1.3 VVT، 94 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 170,000، couleur blanche، فيها climatisation، l'ABS، direction assistée، phare antibrouillard، jantes alliage، vitres électriques. ال moteur مليح، la tôle مليحة كيما راكم تشوفو خاوتي. سموها 120 مليون. السيارة راهي ولاية برج بوعريريج. رقم الهاتف 06 65 44 73 18. نروحو لداسيا لوغان année 2014، moteur 1.2 GPL، ماشية 280,000، couleur blanche، فيها climatisation، l'ABS، direction assistée، phare antibrouillard، vitres électriques. طلب فيها 120 مليون، prix fixe. اللي عجبته يتواصل مع مولاها. السيارة راهي ولاية Alger من بولوغين بالضبط. رقم الهاتف 07 94 18 69 97. عندنا كيا بيكانتو فاني année 2008، moteur essence 1.2، 84 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 226,000، couleur blanche، فيها climatisation خاوتي، basse clim، ولا قالك فيها زوج à l'avant، suspension 10/10، بنوات جدد. سومها 86 مليون وماهيش بعيدة. السيارة راهي ولاية بومرداس. رقم الهاتف اللي باغي يتواصل معاه 05 59 78 15 57. عندنا بيجو 206 واحدة أخرى année 2006، moteur essence 1.4، 16 valves، 90 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 320,000، couleur noire. مولاها قالك la tôle مليحة، الموتور مليح. طلب فيها 55 مليون. السيارة راهي ولاية Alger من الولاد فايد. رقم الهاتف اللي باغي يتواصل معاه 06 71 26 78 03. سيارة تاع الزوالي واحدة أخرى، فيات بوندا année 98، moteur essence 1.0، 85 chevaux، la boîte manuelle، couleur blanche. سوموها 32 مليون. مولاها قالك الموتور يمشي ما ينقص زيت. السيارة راهي ولاية تلمسان من منصورة بالضبط. رقم الهاتف 06 59 47 03 43. نروحو l'Audi 80 année 90، moteur essence 1.8، 90 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 350,000، couleur noire. سموه 72 مليون. السيارة راهي ولاية تيزي وزو. رقم الهاتف 05 58 10 67 34. نروحو لفولكس فاجن لوبو année 2000، moteur essence 1.0، 50 chevaux، la boîte manuelle، ماشية 294,000، couleur blanche. طلب فيها 30 مليون، prix fixe، اخر كلمة قالك. السيارة راهي ولاية البوليدة. رقم الهاتف اللي باغي يتواصل معاه 06 66 89 29 85. خوتي، بلا ما نوصيكم، اللي مازال ما اشتركش في القناة يشترك ويفعل الجرس باش يلحقوا له الفيديوهات هو الاول، باش يلحقوا له les affaires هو الاول. واللي مازال ما خبطنا j'aime يخبطنا j'aime للفيديو. واللي باغي يبيع السيارة تاعو يتواصل معنا على الانستغرام. واللي راح يحوس على اي نوع من السيارات يحطها في تعليق وراح نديرها في الفيديوهات الجايين. نتمنى توصلنا الفيديو ل2000 j'aime ان شاء الله باش تشجعوني نزيد نجيبكم سيارات افضل وباسعار افضل. والى هنا نكون قد وصلنا لنهاية الفيديو. خوتي خواتاتي، تهلاو في رواحتكم والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.